Ou bien كانوا عندي واحد la communauté يقصروا معايا، دوكا ملي ندخلوا ما يكتبوا لي فوبيا فوبيا فوبيا، وما نقرا حتى commentaire، حقروني. ديرونجاك الاسم هذا؟ ما ديرونجانيش، مانيش نقدر نقرا les commentaires tellement كاع يحبوك. لا لا، بدلتيها دوكا، ما قلتيهاش هكا. لا لا، قلتها لك هكا، اني live مريم. بصح عندها الحق، انا قلت لك تما مانيش نقرا، je reçois pas des commentaires. إيه، واش ندير لهم دوكا انا؟ يقولوا لك فوبيا ونقول لهم تقولوا لها واش يقولوا؟ واش كيحب يقول لك؟ اللوبيا. كنا نهضروا على اللوبيا، يحبوك بزاف، خلاص، jamais vu هكا. ما يهمنيش انا بلي هما اللي يحبوني ولا لا. عطيني الاخرى وراي. مثلا علاش كي تضحكي؟ فهمت. انا نضحك مع صاحبتي.